نمر الان الى فقره magazine d'occasion، وراح نتعرفوا على اسعار الطوموبيلات لهذا الاسبوع. السلام عليكم، صباح الخير خويا. واش خير؟ لاباس حبيبي؟ الله يبارك. كليو 2012 هذه. 2012. bien، واش فيها؟ شحال ماشية؟ صبيغه ما فيهاش، ماشية 194,000. الحاجة الاولى déjà تهنينا بصبيغه. موتور واش؟ موتور 10 على 10، موتور شبه فيها. ماهيش ماشية بزاف. ماهيش ماشية. السومه شحال ساووا؟ ما هنا عطاونا 72 المعلم. 172. 172. والبيع تاعها؟ مازال. بزاف. راهم دراما. راهم دراما. راهم دراما. سوقو ميت ولا؟ سوقو حابس. سوموكش مليح. ما هذا مكتوب ربي، شوف ربي شو كتب، لا كتب ربي خلو، لا كتب ربي ندو. سبحان. وين تدور هكذاك في التسعينات؟ هكاك هذوك جوية. السوق راهو حابس باك، راهم مبلوكين معاه. ويقول لك ما طاح ما طاح ما والو، نسيهم بسومتها والبياع يبيع بسومته وهي رايحة. كليو GT Line. GT Line 2019. ما شاء الله، الله يبارك. 160,000. 160. 160,000. مشات شوية 160,000 2019. bien sûr ما ديرها المزية. bien، صبيغه ما فيهاش. والو، zéro retour، zéro صبيغه. ما شاء الله. يبارك. السومه شحال ساوي؟ عطاونا 316. حنا اليوم في ال marché. هاي دوكا. سوق بوكرا 316. البيع تاعها بعيد ولا ماشي بعيدة بزاف. ماشي بعيدة بزاف. هاي قريب يسمى قول. في العشرين هكذا. فوق، شوف فوق العشرين، ماشي في العشرين، فوق العشرين، قريب 30. طوموبيل نظيفة الله يبارك. موتور 5 sur 5 خويا. راك تنيغوسي مع مول توينغو ولا فريتها؟ non c'est bon، فريتها شريتها. ما شاء الله، الله يبارك. donc توينغو 2013، شحال ماشية هذه؟ ماشي 250. هاي تبان نقية. لا الله يبارك، même هو مولاها ناس ملاح وما عيانيش. ما شاء الله. السومه تاعها؟ شريتها من جهة 75، قريب 75. فوق ال 200، فوق ال 100. انخلعت. فوق هبط، ماهيش كيما كان. هبط شوية زعما. واحد اخرين تلاقيناهم قال لك بلي ما هبطش. لا السوق ماشي هو مبلوكي. السوق مبلوكي، ما كاش شاري، نكذب على خويا ما كاش شاري، راك تشوف فيهم كاع هنايا كاع راهم حابسين. 175 بالنسبة لك سومه مليحة؟ لا ما شاء الله، وماذا بيا تزيد تهبط تولي تسوى 130. انا هذه كاع الناس سكت. قلت لي حبيت نفرغ قلبي، فرغ قلبي. يا خو رحت سومت اتوس 2004، قال لي عطاوني 165 يا والبيع فوق ال 175. السوق هبل على بالك، حق ربي، بصح الشعب لا يطلع فيه. ما تساوموش يا خو، ما تساوموش يهبط السوق. او يقول لك يدخلوا الكراس تاع moins trois، اي دخلت الفيات يا خو في la maison ديال 260، تروح تساومو برا يقول لك 350 مليون يا خو، فيات 500 وراهم رايحين بها يا خو. صافي دوك الزوالي ما يشريش كروسه يا خو. انا عندي 160 مليون ما لقيتش واش نشري يا خو، حق ربي ما كاين واش تشري. اللي تروح عليه يقول لك عطاوني 170 180، فيها voile complet، فيها masque avant، عطاوني 170 100، ما كاينش واش تشري يا خو. كان عندك طوموبيل وبعتها ودوك؟ عندي كانت عندي اوبل كورسا 2011 جديدة، بعتها ب 150، استلمت شوية دوك ما لقيتش واش نشري يا خو، ما كاش. C3 صبيغه ما فيهاش، ماشية 300. 300 très bien. موتور تاعها révisé ولا؟ essence 1.1. ريفيزيتو déjà ولا؟ non انا je l'ai acheté comme ça، ماشي كيما راهي هكذا. ما تنقص زيت ما تنقص ماء؟ non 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 jamais. très bien. la tôle نقية؟ la tôle aucune retouche، la peinture d'origine تاعها ما فيهاش صبيغه. الطوموبيل اللي يديها يكسب ما يخافش. من الداخل elle est bien entretenue، ما راهيش تعبه. بزاف ويا عندك؟ non une semaine. شحال ساومو؟ عطاوني 136. 136. والبيع تاعها؟ 45 45. ما زالش قوة ثاني. مازال 500 دابا نحوس عليها، 500 نحوس. لا لا مازال. قول لي ثاني حوس على c'est normal، هاو الشارع وانا حاضر. انت اللي حبيت تشريها؟ انا عطيته 33 وزادوا له راه 36. رحي به واش بغيت خويا، les pneus نتاعو كاع متوفرين. هذه هي. تحوس تزيد له ولا ما تزيدش؟ انا ما نزيدلوش، زادوا له الناس. يروح ويجي. 36 ما تساعدكش؟ ما تساعدنيش، انا بالنسبة لي ما تساعدنيش، ما نكذبش. زيروه لنا حوالي. وحتى ولو. مش تعرف. لا لا. اللي مش تعرف يعني à savoir بالك. لأنه زميلي يعني صاحبي، بصح هو يشوف مصلحته وانا نشوف مصلحتي. Kangoo vitrée 2014 ماشي 188,000. عطاونا هنايا في السوق تاع بوغار، عطاونا 100، عطاونا 270، ودخلت السمانه اللي فاتت المسيرة عطاوني 295. وكنت حاب تبيعه اكثر من 295. الدراهم ما بعتوش. مادام ما بعتوش انا قطعته ب 310 من حتى 350 بيعوا. ماهوش بعيد تسمى على ما لحقش دراهم. ما لحقش دراهم، دراهم تسمى راهم نقول قريب في 300. واليوم على سومك 70 السوق طايح ولا واش؟ السوق انا تبان لي مش طايح، السوق راه شوية شغل راهي نسيك شغل كان مبلوكي وعنده. انا حاب نشري. واش حبيت تشري؟ نشري كاش طوموبيل قيس دراهمي، ما كاش خويا، السوق غالي وماروتي كاع ما كاش، كاع يقول لك 100 مليون. طوموبيلتي انا بعتها ب 100، دوكا عباك شحال قال لي؟ 130. 130 غالي السوق خويا، غالي بزاف. الطوموبيل اللي حبيت تشريها شحال دير هكذا؟ واش راك حاب تشري؟ انا حاب نشري من جهة 190 هكايا، ما كاش. 190 ما كاش. ما كاش والله، ما تسعاها غير نسها، الزوالي والله ما يركبها. والغالي غالي بزاف والله غير غالي، كل سمانه يزيد وزيد وزيد وزيد. شو البايع يخاف والشاري يخاف ويربيو صاحبي، يربيو اقسم بالله غير يربيو. طوموبيلتي انايا ربحتها ب 100 تقول لي 130 مليون، ما كاش منها هذه كاع والله، ما كاين منها بزاف. احنا فيات، احنا الجزائريين ما تقنعناش فيات parce que عندها بزاف ما دخلتش لنا عندنا فيات، بكري كانت فيات. احنا هنا معروفين بالبوجو، الرونو، الكيا، الهيونداي، الفولكس فاغن، السكودا، هذو.